وقفت في طلل خال ومسكوني من الشوارع فجراً والميادين أبكي الديار على جهل ومعرفة فكل دار جفاها الناس تشجوني أبكي عليها وتبكيني سواسية ويلي من الدار أبكيها وتبكيني غدا على تاركيها شوقها غضبا تقول ماذا رأوا مني ليجفوني كم أتعبتني ديار أهلها ارتحلوا ما زلت أكتبها شعرا وتمحوني لي أمة من رفاق بعد ما ولدوا وأمة بين مقتول ومسجون ناديتهم والعدا بيني وبينهم فارتد ألف صدى منهم يناديني أعني الصدى رجع صوتي والصدى عطشي ثم الصدى طائر للثأر يدعوني طير القتيل الذي يتلو عشيرته يصيح فيهم إلى أن يثأر سقوني فانظر سماء فويق الأرض ثانية من كل طير غضوب الصوت محزوني انظر سماء بأصوات وأجنحة تحجب الشمس في أثوابها الجوني والشمس أصبر خلق الله قد سئمت من ظلم نذل بصمت الحر مرهوني يا من ضمنتم بقتل الناس طاعتهم القتل سهل وما عيش بمضمون قل الذي ظن أن الوهم ينفعه يسبح ببحر على الجدران مدهون خف من يخافك واحذر من تبسمه فما تبسم مغلوب بمأمون يا من يجادل بالقانون ظالمه أدانت الروم عيسى بالقوانين وما الجريمة إلا فعلة حرمت على العباد وحلت للسلاطين وشرعة النذل جرم سنه وأرى جريمة الحر شرعا غير مسنون ردوا على النذل شيئا من بضاعته من باع ذلا بعز غير مغبون ¶¶